بقى دلوقتي للممبار. آية ممكن مثلا تمام. الممبار بيجي من عند الجزار بالشكل ده كده. لو هتلاحظوا معايا ان الدهن بتاعه من بره، بصوا الدهن من بره تمام، وهو الدهن من بره كده مجرد ما بيجي نفس النظام، بروح احط عليه شويه ملح وشويه دقيق، شويه ملح وشويه دقيق، وهو كده ولسه الدهن بتاعه من بره تمام. جيت بعديها بنص ساعه مثلا او ساعه، رحت شطفه الدقيق اللي من بره واروح جايبه حرف الممبار كده معايا كده اهو، وابدا اعمل كده تحت الحفيه. بصوا الدهن بتاعه جوه، لو انا مش هشتغل تحت الحنفيه على طول، لا استنوا واحده معايا لازم اوريكم انا هعمل ايه. ما سمحتوا والمسن، بصوا كده خدت حته الممبار اهي تحت الحنفيه، واروح جايبه كده وابدا اقلب، وانا عامله كده الحرف بتاع المقلبة جوه البسبوز الحنفية، او مش بسبوز، تحت الحنفية عشان يبقى بيتقلب بكل سهولة معي. بصوا طب ثانية واحدة عشان ايديا، بصوا بصوا حتى لو انا هم مفيش الحنفية اهو، بصوا بيتقلب ازاي معايا. طيب انا مش عايزة اعمل اللي انت بتعمليه ده يا نونة، وعايزة اقلبه اسهل من كده. هوريكو كمان طريقة، معلقه خشب بول، بصوا بصوا كده بكل سهوله اهو بيتقلب معايا عشان انضف كل اللون انتوا شايفينه. بصوا كده انا قلبته بكله، تسلمي لي حبيبتي. بصوا ولا تحت حنفيه ولا حاجه، بس الاسهل طبعا لما تبقي واقفه مشغله الحنفيه هتلاقيه اتعمل معاكي بكل سهوله. طيب بعد ما بنقلبه كده ودخلنا الدهن بتاعه من جوه، الدهن طبعا ده احنا اللي هو اللي من بره ده غسلينه بالدقيق وبالملح كويس قوي وشطفناه، وبعد كده قلبناه لجوه اهو. طيب بعد ما بنقلبه هننضف اللي بره ده ازاي؟ في طريقتين، طريقه سهله قوي واللي هنعملها دي اللي ان شاء الله هنعملها النهارده وتبقى ناجحه معاكم باذن الله، وفي طريقه اصعب شويه، الطريقه اللي هي بتاعت زمان اللي كنا بنعملها، اللي هي كنا بنعمل ايه؟ كنا بنحط الممبار لو احنا مش جايبينه متنضف جاهز من بره، كنا بنحطه على حرف الرخامه بتاعت الحوض كده وبظهر السكينه، مش بوشها، مش اللي هو الحامي، لا الناحيه الثانيه، وبنبدا ان احنا نكحت علشان نشيل كل ده. بس ده طبعا يعني طريقه كانت بتبقى مجهده قوي علينا واحنا بنعمله. بعد كده بداوا الجزارين يبيعوا الممبار متنضف، وده سهل علينا طبعا كتير قوي تمام. بس في اسواق كبيره لما بنيجي نجيب منها الممبار المتنضف تحس ان هو في ريحه، مش ريحه زفاره، لا تحس ان في ريحه ماده كيماويه، هم عاملينه بايه، غسلينه بايه، ما تفهموش، هو في حاجه مش مظبوطه. بصوا كده كده انا دخلت الممبار كله، بصوا بقى كده، بصوا كده اتقلب كله، بصوا بالشكل ده كده انا نضفته، لا ما نضفتوش، انا يا دوب بس قلبته. طب بصوا كده انا دلوقتي قلبت اهو الممبار، والناحيه دي اللي هي المفروض بقى ايه تتنضف. طيب قبل ما انضفها هروح حطها في شويه ميه من الحنفيه، واحط معاها شويه ملح عشان ينزل لي كل ده. بصوا بقى كده انا هعمل ايه دلوقتي، عندي الكيس ده، والكيس ده فيه ايه؟ فيه جلده انبوبه اهي كده اهو، بنجيبها من عند الحداد او بنجيبها من عند بتاع المسامير اهي، جلده الانبوبه اهي. بصوا الخرم بتاعها اصلا ضيق خالص ازاي. طيب جلده الانبوبه هتعمل لي ايه؟ هنضف بيها الممبار. تعالوا كده نشوف هننضفه ازاي. ادي جلده الانبوبه معايا اهي، وادي حرف الممبار بتاعنا، هروح عامله كده. بصوا انا عايزه اجيب طبق ابيض عشان اوريكم اللي هينزل منها شكله عامل ازاي. بسم الله، تعالوا كده نجيب طبق ابيض. دخلنا كده الممبار اهو، وتعالوا بقى نعمل كده. بصوا
بصوا بصوا اللي نازل، بصوا ده طبعا عشان لابسه الجوانتي. بصوا بصوا شايفين، مش هيبان اكتر كمان لما حته المنبار بتاعتنا، بس هو واضح قدامكم اللي بينزل اهو في الطبق. بصوا بصوا كل دي اللي نزل من على المنبار. تاني اروح جايبه الجلده تاني كده واروح حاطه فيها المنبار بتاعنا بالشكل ده، وابدا ان انا امشيها تاني كده. بصوا اللي نازل اصلا على المنبار، مش عارفه هو واضح معاكم ولا لا. بصوا شايفين كل ده اهي، التنظيف بتاع المنبار اهو بجلدة الحنفية، اسهل طريقة. تعالوا كده الاخير اهو نزل، بصوا اللي هينزل في الطبق معانا. ده اللي نزل من تاني، وارجع احطه في الميه الملح وارجع اعمله تاني، وبنفضل كده لحد ما كل اللي على المنبار من بره وكل دوت ينزل لحد ما تلاقوه معاكوا ابيض خالص. طب انا دلوقتي خلصت المرحله اللي هي بتاعت ان انا اعمل بالجلده وانزل كل اللي عليه من بره، عايزه اقلب المنبار تاني يعني هو كده اهوت، قبل ما اطلع الدهن بتاعه تاني اروح حطاه في ميه بملح ودقيق وارجع ان انا ادعكه كويس قوي عشان انزل اللي الزفاره اللي فيه كلها. طيب خلصت المرحله دي، عايزه بقى اقلبه تاني، مش عايزه اقلبه مثلا من تحت الحنفيه ولا الكلام ده كله. طيب هروح جايبه كده وعندي المسن، واروح عامله كده واعمل كده. بتستخدم المعلقه الخشب، لو مفيش مسنه بيستخدموا المعلقه الخشب كده. جوانتي عامل معايا اه، بصوا بصوا بيتقلب بكل سهوله ازاي. بقول لكم ايه، النبي عربي. اهو بصوا انا كده بقلب المنبار تاني عشان اطلع الدهن بتاعه تاني بره، علشان ارجع اغسله تاني وارجع اقلبه تاني تحت. كل ده بيبقى تحت الحنفيه طبعا احسن بكتير. اهم حاجه ان المنبار بتاعنا كل الزفاره اللي فيه بصوا اتقلبت بكل سهوله ازاي اهو. طيب غسلته تاني وعايزه بقى كده اجهزه بقى، انا كده خلاص غسلته واطمنت ان هو مغسول جوه وبره ونضيفه زي الفل، عايزه بقى دلوقتي اجهزه ان انا هحشيه. خلاص غسلته كده، دي اخر قلبه، دي اخر قلبه اللي هي ايه، ان هي الدهن بتاع المنبار يكون من جوه، دهن المنبار يكون من جوه. ليه؟ لو احنا شلنا دهن المنبار او خليناه من بره هنلاقي ان الدهن ده كله ساح معانا في الميه بتاعت السلق، دي حاجه. تاني حاجه مش هحس بطعم ان في منبار، الجلد بيبقى من جوه اللي هو الدهن دوت بيبقى من جوه المنبار نفسه. بسم الله، بيبقى من جوه المنبار نفسه علشان يديني تطعيمه للحشوه، وفي نفس الوقت ما تبقاش المنبار بتاعي كله بون. تمام، يبقى احنا كده جهزنا المنبار علشان يتحشي معانا بكل سهوله. قلبناه كذا مره، شفنا يتنضف ازاي باسهل طريقه، رجعناه وعملناه تاني وعملناه وغسلناه كذا مره زي كده. اخر حاجه بنعملها ايه، اللي هي يكون الدهن من جوه. تمام، ويفضل بقى ان هو يبقى كل دوت تحت الحنفيه، كل الميه اللي بتبقى موجوده دي بتبقى احسن بكتير ان احنا نغسله تحت الحنفيه كويس قوي. شطفناه اخر شطفه وما فيهوش ولا ريحه ولا ليه زفاره ولا اي حاجه، حطيناه في بوله، صفرتين ثلاثه ليمون كده وركناه جنبه وجهزناه للحشو. طيب